السلام عليكم. الفنان أحمد فتيح، مواطن جزائري مسك عليه الله، تعيش في الولايات المتحدة الأمريكية. قلت ما به ما عليه، قال لي راسو خذ واحد التجربة. اشنا هي التجربة اللي غادي يخوض؟ هو غادي يمشي يحمل. Alors باش يحمل خصو opération، واحد العملية باش يحمل. دار عملية، ولكن باش يحمل خاصو يتزوج. مشى تزوج، بما تزوج تزوج بواحد رجل أعمال سعودي. من بعد مدة جا الحمل. تبع الحمل ديالو، تبعو مع الأطباء ديالو، ما شاء الله عليه، حمل. رجل في الجزائر حمل، أول رجل عربي كيحمل وكيولد، ما شاء الله عليه. ولد، اشنو ولد؟ ولد واحد البنية غزالة سماها مايا. ولكن بعد مدة بقدرة قادر بانت عليه شي أعراض، بان عليه المرض واشتد عليه، فدى الأمانة ديالو. إنا لله وإنا إليه راجعون، وحسابه عند الله.